سلام تخاتلتي وارسا ميديا سلام نعكم يخون أبكلو كرنات عالم زلكم تخاتلتنا لو ما عندي نشرح هذا لنا فيديو تقاومو تاد سوردن أجافرتن حدش منغستي تقراي لومي سرحو بأخيبانا كابيني كم تجمرن زملكات زواتي ريبورت تمالي رينايو نيرنا أبتي أفو قبائي سرحهم كجمرو كم زلوم زصحافتو دبداب بمالتي نزي عملكيتو تقراين بدهوتاتن ويدما تقراي أبكبيد بدهو خمزلان قال نيشتخن الزارة ولينا نخلتيو نداو درنا مالتي اما سنايس أنا حيتي لنا لايك شير سبسكرايب نبخاتكم لايك نداقوركم تجميركم مو وتزبالة سيو نت فيديو معنا نمتبع كبرات حوات كم وترو متبعكم أي فلينا يبل حوكم مركبه ديامو نمنا كم زانات كادومو قفتنا أنت أسار معتب بعل كريستنا أنت بعل دعاء مسلمنا سلالي سلالا لا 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 سلالا كل علوم دمو ببناتو كل علوم دمو ببناتو أنا تزخون قروبيتهم مسوسوم والكون أبت بيتهم كحرسكم ورسكم أبتو سلالي سلالا لا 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 سلالي ودي الري بعلون دينا قيسو ودي الري بعلون دينا قيسو كابتم نبيات نموسي من عسو قدس قيرقيسان بلاي فرسو خعرق زوع الستباسو تعود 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 بلو نابتي كندي زعبانان أرستنان كنكيد أبقل بمحرنيان بتقرنيان زصحافوه أتوم أجافرتي نايتا دسين ورده لو ما عندي على الثلاثة أتوم مالتي كابينة منغست تقراي حدش منغست تقراي كابينة أو أكيبو جم جيرلو سرع أخيبا أبتي أدراش ناي كابينة مالتي نازي عمل كيتو تدس وردون حنتي مجلس أوتيلو كابون دا تقبلو انتاي كم صحافو بمحرنيان بتقرنيان كم ريو قدمنا كتقراي جزاو أسترادات بريزيدنتي لالفة الري تمرجو بيو بقرب ያወጀው አካል ጥሪውን ችላ በማለት ዛሬ ሚያዝያ 30 2018 ዓመተ ምህረት በታጣቂ ጥበቃ ተደርጎለት በትግራይ ጊዜያዊ አስተዳደር የካቢኔ መሰብሰቢያ አዳራሽ ውስጥ የካቢኔ ስብሰባን ጀምሬያለሁ ብሎ በምስል የተደገፈ መረጃ ይፋ አድርገዋል። ይህ ድርጊት የቀጣዩ አደገኛ ምዕራፍ የመጀመሪያ ይፋ የሆነበት አጥፊ እንቅስቃሴ ስለሆነ ይህ ህገወጥ ተግባር ተከታትሎ በህዝባችን ላይ ለሚደርስ ሁሉ አቀፍ ጥፋትና አደጋ ተጠያቂው ራሱ በጉልበት ያስተዳደሩን ስልጣን ለመያዝ እየሞከረ ያለው አካል መሆኑን ለመግለጽ እፈልጋለሁ። ታደሰ ወረደ ሌተናንት ጀነራል የትግራይ ጊዜያዊ አስተዳደር ፕሬዝዳንት ይብል ማለት ከመቀለ ይዝብል ዶ ወ ዚያዳ ሃይከሰን نموكروا منها من حتى وده إبتراء ونطور سراويت لما عندنا كيف نموكروا منها من حتى وده إبتراء منها من نجا everything قد فجأة سيد يربرو طور يدرس يتبقى مكلاب على ده من داتلين هدوان حتى التازيات بقبلك إبتراء نو داتلين تقرأين ساقورت علينا نطوروا النبري لو The answer is እቲ ናብ ኤርትራ ዝኸይድ ዝነበረ ጾራትን ወታደራትን ናይ ኢትዮጵያ ናበይ ከይዱ ኣይከደን ከይትብሉኒ ዝረኣናዮን ዝሰማዕናዮን እዩ ከይዲ እዩ ሓሊፉ እዩ ከይትብሉኒ ናይ ትግራይ መሬት ኣቋሪፁ ክሓልፍ ኣይረኣናዮን ናበይ ደኣ ኸደ ኢሉ መልሲ ፋኖ ፍቆዱ እንዳመልዓሰ ዓዲ ውዒልዎ ስዩም እዚኦምን ከምዚኦምን ዝመሰሉ ኣጫፈርቲ ነቲ ኣብ መንጎ ኤርትራን ኢትዮጵያን
أمونغو حزب تجراين حزب إيرتران زلوا طرز خبط صلي إيرترا أبزي يودا أكوينات شميم كايا من بارز بحال ناي سيطانا وحساب أجندا ناي وصا انداساسي يزنورو ناي زمننا ناي كوينات نغادير غنازو بيزو البريزيدنت إسياس سلازي زيوم تم بمحارنيا زقربو زلو يمي حدا داويت كبد خاز بحالالو أبز قربا معالتات زتفقر خونتات سعيبو كمت زخل سعبين قدعاتن نمتراف اتي شجر بناي تجارو لزبن حبراو مرددان كفتح نزقربا صواعيت نقودني بمقداف تمريز بزبل أكل لومي ميازيا 30 10 18 عمت فرنج عمت مرت مالت بإثيوبيا بناي تأكلات حلوات غير لهم أب مأكبي أدراش كابينة جزاو محدار تجراي ناي كابينة أخيبا جميرو معلو إزي خاناي كأسأل حدقنيا من قدس تجمرو له على السلازخونة زي مخنيات نزسعب صعبين تحتات السلطان جزاو محدار بقلبوتو زحزلو حيلي مخانو كجلس يدلي زياتا ناي تحدث ورده تا أورجينال زوجة زرباوي مجلسيا مالتي داود كبده كابزيا صحف انتايلو سوري ملأخت بريزيدنت جزاو محدار تجراي ليتنال جنرال تحدث ورده بمبالي قربه أبز قرب أوان أب كلنا إن عبيز خدز زل حدقنيا أجابا بزح قلولاو كم زسعب بتدقاقامي كقلت سنحيو كابزز حليفو إذا قوقوي أكايدا أب حزبنا كسعبو زخل قلولاو حدقان أب قمت بمئتاو تدقاقامو صواعد بمخخارن مرددان كقبرولو سنحيو يخون برتي قربا أب قربا أوان تمريز كو إلو زي أوجه ود بنتي صواعد عشيش بمبان لومي ميازيا 30 10 18 بخبيد وتهدرا وحلوة أب الدراش أخيبا كابينة منسترات جزيا ومحدار تجراي بسئل تدقفة أخيبا كابينة منسترات كم زجمرة أفليتو إذا تجبار زي زقصل حدقنيا معرف مجمارو زبسرة أعناوي من كسقاس لزخانة نزي زي حجة وتجبار سعيبو أب حزبنا نزمت كل مداو عنوة حدقان تحتاتي إتي بحيل سلطان كحز في التنزل لو ود بمخانو كقل صفاتو إلهم تعدى سورد يبلع أبزن صحفات زلو فللي رأيو انتايو كساب كندزي نتعدى سورده محلاي ندبرتين منصاق زدلي مخنيات إلنا كنريو أقداسي بمسرته خي حزب تجراي انتايو زدليو أبزي نور كنتات أبزل لخالو وانكي بزعبا سلطان كان بزعبا خان طرح عندها زارب كات نبر ديخا بغتا إيد مملكاتنا مراحي إيد مملكاتنا ولك أسبات إيد مملكاتنا ودبات متدأ اللي خوينو أو نور كنتات كتل لك أنا حيش كبخا محدرة أنا يبلس كبخا أكم زخت بالك تقول لك تزي كوينو نولك تقمها كتبل حزبي قداي كتقبرقن أقداس يكونن حزب تقراي كنو حلو زلوه حدا قداي من يكون من بزي قدس سلطانو داليو أنصار حوحات يكون أنصار كالو دابيتات نزخيد كله مداوي أقرقر وقيد كله خلالو زدليو حجي كاب شقر موساي كماي كاب شقر نوصل كماي نور زخنه هوات نملسن نام نور زخنه منقستاو تكالات نخيدن أبتي نام نور زما تخلو مش إثيوبيا تتأمير كاديون بينها هاجر كوين كادي أبت حريان مريج عن نايت هزبن أبت ألسن سعر نايت هزبن براخن زبط حو ناي بوليتيكاوي براخن أبو يزرقاقز أبو كم دس بلكا بحقوان كان بحق خان مسارات كسارات غليها أبزو وان مختن دحر تباهيلو كتمكت راح يزلك ولا حو حتون انتخوني أنا يتمريز أما زخول سلطان أنا خو حزائي كبلا يكون انزلو حجي ناي مخته اوان انت دا خوينو كلهم نتግራይ يطقميهم ዝبሃሉ ውልቀ ሰባትን ውዳቤታትን ጠርኒፉ እቲ ስልጣን ክበቅዕዎ ዝኽእሉ ወይ ከዓ ክሰርሕሉ ዝኽእሉ ከሳግርዎ ዝኽእሉ ክምክቱ ዝኽእሉ ክብድሁ ዝኽእሉ ህዝቦም ክውድቡ ዝኽእሉ ሰባት ብግቡእ ብምልላይ ሓደ ሓቋፊ ዝኾነ መንግስቲ ገይሩ ክሰጋገር ዝግብኦ ማለት ኣነ እወ ሕወሓትዩ ንህዝቢ ትግራይ ካብ ባርነት ኣውፂዎ ተቃሊሱ ናብ ደረጃ ዝብፅሕዎ እዚ ስምዚ ከቢድ ስሚ ቀሊል ስም ኣይኮነን ናይ ነብሲ ወከፍ ስድራ ቤት ስም ይኹን ብሎ ንኽእል ምክንያቱ ናይ ቃልሲ ውዳቤ እቲ ናይ ቃልሲ ውዳቤ ድማ ናይ ህዝቢ ትግራይ ዋጋ ዝኸፈለሉ ውድብ ስለ ዝኾነ ማለት
ناي كل ودبي ناي كل ودب تدعى خوين ولا تنودبات أب حقفي ناي وياني انخونا ذلك كعبي اللون كبرتع اللون كبلا اللون تفعل على رئيته خمس سخيلي جن اتخوون زلو أب حقفي اتي نايتي حوحات ودابي جن أب حقفو خونا خلوها لبام مرحقا أقداسي خوون مالك نابنت دكتور دبرتين تفعل عليه متقعتاتي موسيب دخمت كله يخلي ولك أسبي أبصراح زلو يقاقي يدكم تفعل عليه سبي غير سبكا يتكا إذي نوري أبزخونا مسرح أبزخونا تكالي زكايد مالتي يخون نمبر هذا جن عبيز بلا نجر ني دبرتين زوهاب كرديت هلا دبرتين كابتون بخوفدهم زي حسبو سبات مخانو تراجعيتي ميلي عدل نيرو مرح ودبي مس أبي أحمد وش الأخلاق أنت زبل نيرو كجحت يا جنزب كبلع يا خبدي كمل أبزن كدكس أنت زبل نيرو تقرأي كم هلا وحزبي كم حزب ولمي أنا هلون نيرو دبرتين مسؤولتون ولا مسجودلتهم ولا مسدخمتهم نحنا كسابتا مودع تزلع عقمنان هيوتنا نهزبنا أين لهم نخيسهم بمحزقن نزهزبي مسلون عقلن ويزقبوا مسألاتنا من رجعات حدش معرف كفيتهم اللو حجوكا استفلا عليها أنفتن في أنزنا برا حجراتن علاماتن استفلا عليها ناي ربحة كان الرجاجز على النبي إثيوبيا زبلا ودباتن سقعت سلازخونا نمقلن دامتها نتودب كزار عربو بزعبة حزب تجراي أجندة خسرها يخلا الله مالت إذي إتحيالنا تتدري إتصنعت زوم صوت سيتي ما نمزه هو ما يكون كم غير كاتا قسائسكا مسلكا اختار رجاجز قالسي اختكايتكا مسلكاي أب تحتزخونا صحيح كمتي مختل عفو قبائي أب مدبر تلفزيون تجراي زبولتو حريا نايت ودبن نايت هزبن وي نايت خلل حجون سلاميو كتبل عويلا الرقاقيس أتلون وي بودا بدرجة رقاقيس أتلون سلام نزيد اللقن سقيلكم طفقوا كم حبرة تساب زبل حيلي كهلو أيك إلني سلازي تقبروا وزلهم قالسي كابتي نايت مالي بزي أبقى بزي بلسة بزي حيلي حقافو بزي خوني سمعيتات بفلاي أبها أبتي هزبوم تقديسهم زك على سوزلو نقحات من إسيات أبتقراي أكال تودا بكم غيركم نايزور دبزي إخا نايزور دبزي إخا خيبلكم تمايتكم انت مخاخيركم هزبهم كاب زلو شجرن مكران كتوصوا كم كل جزيات تصمدوا بزغبرو زلو دغفات دما عوت زخونه سراحات كسرحو يمنيلكم سلازي منغست تግራይ بوقعي ناب لحدش مالتي ناب منغستنته تمليسلو عوت نمنيلو كبرات حوات لايك شير قبرو عبز زلهم مسساني عزبنا لكم ناب كل خباص احمالتي اتصمدو تعويتو مالتي ويانا تعويتو زي حدش منغست تعويتو سرعت بلصقنا كرمت خي حلفه كرمت خلاي كدغم يبلون كطفق زلو حيلي ناي طفعت حيلي سلازي كلنا ايد كام باليو مالتي ابزي غداي زخا زكا علنا بميديا يكون بخالق متبع حزبن سراويتن تግራይ ግዴታና እዩ ምክንያቱ ሓደ ካብቶም ንስርዓት ብልጽግና ዝድህኹን ዘጥፍኡን ኣወዳድባ ሓደ ስለ ዝኾነ ማለት እዩ ثانك يو ኣብዛ ዘለኹሞ ሰናይ ምን ያልኩም سبسكرايب مس ገበርኩም ግን ተናይ ደወል ምልክት ጽጣቢልኩም ኖቲፊኬሽን መታንኩም መጽኩም ኦል ኣፕቲብል ፕሬስ ገበርዎ ይኹን ክብራት ሓዋት ንሳን ተጠውየኩም ኩሉ ግዜ ቪዲዮ ክን ሰድድ ይኹን ወላቲ ላይፍ ክንኣቱ ከለና ክመጽኩም ኢሞ يقنيلنا انتو قبروا متحبار عزينا انا مسجن ثانك يو كم زانات كادومو خفتنا انت اثار معت بعل كريستنا انت بعل دعاء مسلمنا